خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون والله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة وهو الرحمن الرحيم والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق لا يمسك له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا أنفسكم وأنفسكم أولياء من دون الله بالموت وقد كفروا ما تركوا من الآخر يخرجون الرسول إليكم وأنفسكم في النار يخرجون لكم كنتم تستهزئون